السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم معايا فيديو جديد من فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم غرزة جديدة تصلح لعمل بطانية بيبي أو مفرش سرير، وممكن كمان نستخدمها في الملابس لعمل بلوزة أو كارديجان أو كوفية أو شال مستطيل أو طاقية أو حاجات كتير جدا ممكن لو حابين نشغلها بغرزتنا النهاردة. غرزتنا سهلة وبسيطة وأتمنى يا رب تكون جميلة وتنول أعجابكم. ما تنسوش فضلا ليس أمرا إذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب. ممكن نستخدم لغرزتنا النهاردة مجموعة من الألوان، وممكن تستخدمي خيوط شنجة ملونة، وممكن تستخدمي لون واحد زي ما انت حابة. الغرزة جميلة على أي شكل من الأشكال. هستخدم خيوط صوف متوسطة السمك زي ما احنا شايفين، بيكون ده سمكها، مع إبرة رقم 3.5 مليمتر. بسم الله الرحمن الرحيم. عدد سلاسل البداية الخاص بغرزتي النهاردة هو مضاعفات رقم 6، وفي النهاية بزود 6 في النهاية خالص بزود 5 سلاسل. هسيب مسافة من الخيط والف الخيط حلقة على الهواء، بدخل بالإبرة بتاعتي داخل الحلقة، أسحب الخيط وأخرج. طرف الخيط بشده بقى في عقدة البداية. هبتدي أكون مجموعة سلاسل من مضاعفات رقم 6. بيكون عندي على الإبرة حلقة بلف خيط وأخرج منها. بسم الله، 1 2 3 4 5 6. أرجع تاني، 1 2 3 4 5 6. كمان مرة، كمان مرة، 1 2 3 4 5 6. في النهاية بعد ما زودت عدد رقم 6 مضاعفات رقم 6 عندي كده على الإبرة، بعد 1 2 3 4 5. هسيب أول سلسلة واروح لسلسلة رقم 2 في الحلقة الخلفية الباك لوب. بدخل، هسحب الخيط وهخرج. معايا على الإبرة حلقتين بلف خيط واخرج منهم بغرزة حشو زي ما احنا شايفين. هسيب من تحت 1 2، وفي رقم 3 هروح أكون 5 غرزة عمود بلفة. ازاي بشتغل العمود بلفة؟ بيكون عندي على الإبرة حلقة بلف لفة واحدة بقى حلقتين، نسيب بقى 1 2 وبروح لرقم 3، بسحب الحلقة الأمامية كده وبسيبها تحت الإبرة، وبخلي على الإبرة المطب والحلقة الخلفية، يعني بسحب حلقتين على الإبرة عشان أبتدي أشتغل. ليه بسحب حلقتين؟ لأني هشتغل أكتر من غرزة في فراغ واحد، فمش عايزة الحلقة الخلفية تتسحب معايا. هلف الخيط وأخرج، ألف الخيط وأخرج من حلقتين، ألف الخيط وأخرج من حلقتين. تاني بكرر، معايا حلقة بلف كده لفة واحدة بقى حلقتين، بدخل نفس فراغي، أسحب الخيط وأخرج. معايا 3 حلقات على الإبرة، بلف خيط وأخرج من حلقتين، بقوا 2 بلف خيط وأخرج منهم كده. 1 2 3 4 5. هنعد من تحت 1 2، هسيبهم واروح بقى في الحلقة الخلفية لرقم 3. ادخل اسحب الخيط واخرج. معايا حلقتين الف خيط واخرج منهم بغرزة حشو. ليه لما اشتغلت غرزة حشو واحدة دخلت في الحلقة الخلفية؟ علشان خاطر دي غرزة واحدة مش هتسحب الحلقة الخلفية معايا. لكن لو اشتغلت بالطريقة دي في الحلقة الخلفية لاكتر من غرزة، هتبص تلاقوا الحلقة اتسحبت معاكي لفوق وتديكي فراغ هنا، بيكون شكله مش لطيف. هلف الخيط على الإبرة وبعد بقى 1 2، وبروح للفراغ رقم 3 واشتغل 5 عمود في نفس الفراغ، وبكرر 5 عمود، بسيب من تحت بعديهم سلسلتين، وبعد كده اروح اشتغل في رقم 3 حشو، وارجع اسيب سلسلتين واروح اشتغل 5 عمود، وهكذا 5 عمود حشو، 5 عمود حشو، 5 عمود حشو. ما بين كل مجموعة بشتغلها والتانية بسيب من تحت سلسلتين كده. 1 2 3 4 5. نسيب بقى 1 2 واروح اشغل غرزة حشو، بكرر دوت لغاية ما بوصل لنهاية السطر. في نهاية السطر زي ما احنا شايفين كده اشتغلت اخر 5 عمود، وبعديهم سبت 2 سلسلة واشتغلت في رقم 3 حشو. اخر فراغ عندي بسيب بقى 1 2 واروح هنا اشتغل 3 غرزة عمود بلفة، وبرجع السطر اللي جاي ببتدي اكرر بقى ايه اللي احنا اشتغلناه هنا. هشتغل كده عمود 2، وفي رقم 3 هغير اللون للون جديد. طيب ازاي بيكون تغيير اللون؟ بيكون معايا على الابره حلقه بلف الخيط لفه واحده بقى حلقتين، بدخل فراغي اسحب الخيط واخرج. معايا على الابره 3 حلقات، هلف الخيط واخرج من حلقتين بنفس اللون، هسيب بقى اللون دوت وابتدي اسحب لون جديد. بتسيبي منه 10 او 15 سنتي علشان في نهايه الشغل تقدري بابره التنظيف تلضميه وتنضفي شغلك بابره التنظيف. هقفل عقده بدايه وبسحب اللون الجديد من تحت الحلقتين الموجودين عندي على الابره. هرتفع سلسلة، ارتفاع غرزة الحشو، بلف شغلي الناحية التانية. اول فراغ هو بدخل واشتغل فوقيه غرزة حشو زي ما احنا شايفين بالشكل ده.
بعد كده بروح اشتغل فين، هسيب 2 عمود، وفوق غرزة الحشو اللي كانت عندي تحت هروح اشتغل 5 غرزة عمود بلفة. بعد 1 2 بسيبهم فوق الحشو، بشتغل 5 غرزة عمود بلفة. 1 2 3 4 5. هرجع اعد من ال5 عمود دول 1 2 هسيبهم، والمنتصف اللي هو رقم 3 اللي في سنتر الأعمدة، منتصف الأعمدة بشغل فوقيه غرزة حشو. هلف الخيط على الإبرة، بسيب عمودين وفوق الحشو 5 عمود. 1 2 3 4 5. ما باخدش اي سلاسل من فوق يا بنات، من تحت بعد 1 2 اسيبهم، في رقم 3 بدخل تحت حرف الفي كامل واشغل غرزة حشو، وبكمل دوت لغاية نهاية السطر. وفي نهاية السطر زي نهاية السطر اللي فات بشتغل 3 غرزة عمود بلفة. هكمل لغاية ما اوصل نهاية السطر وارجع لكم نكمل مع بعض. في نهاية السطر بيكون شكل شغلي زي ما احنا شايفين، غرزة من الغرز اللي مش بتكون مفرغة، يعني بالنسبة لبطانية بيبي هتكون تديله الدفى الكافي طبعا. وزي ما احنا شايفين من الوشين نفس الشكل، ما فيهاش اي اختلاف. هلف الخيط على الابرة بعد اخر غرزة حشو، بسيب 2 عمود، بروح فوق اخر غرزة حشو من تحت بشتغل 3 عمود بلفة. فتالت عمود منهم ببتدي اغير اللون. 1 2 3. هخرج من حلقتين واسيب بقى ايه الخيط اللي انا مش بستخدمه، وابتدي اقفل عقدة بداية باللون الجديد. استخدمي اكبر كمية الوان متاحة عندك. بطانية البيبي بتاخد 5 شلات، تاخد 500 جرام، يعني تقدري تستخدمي 5 الوان مختلفة او تشكليهم يعني لونين لونين. برتفع بقى سلسلة وبلف شغل الناحية التانية، وداخل اول غرزة ببتدي اشغل غرزة حشو تاني. برجع بقى اكرر السطر هو يعني غرزتي هي عبارة عن تكرار سطر واحد فقط لا غير. هلف الخيط على الابرة، بسيب عمودين واروح فوق غرزة الحشو واكون 5 عمود. 1 2 3 4 5. بعد من تحت فراغين اسيبهم، ورقم 3 العمود اللي في المنتصف الاوسط بشغل فوقيه غرزة حشو، وافضل اكرر زي ما احنا شايفين 5 عمود حشو 5 عمود حشو 5 عمود حشو. في نهاية السطر بيكون عندي 3 عمود، بعد كده برتفع السطر اللي بعده سلسلة حشو 5 عمود حشو 5 عمود لغاية ما بوصل لنهاية البطانية بنفس الطريقة. وفي النهاية بتشغلي بقى اطار البطانية. هنشرح مع بعض ان شاء الله في الفترة اللي جاية ان حيانا ربنا اكتر من موديل للاطارات الخاصة طبعا ببطاطين البيبي او مفارش السرير. مش هطول عليكم، دي كانت فكرة غرزتي النهاردة او فكرتي النهاردة. اتمنى تكون سهلة وبسيطة عليكم وكمان تنول اعجابكم. فضلا ليس امرا، ما تنسوش اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، واستنوني فيديو جديد من وي. متنسوش كمان تفعلوا زرار الجرس يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.